مخطئين ودوزنا العقوبة ديالها. اما دابا علاش نترعدوا؟ 7 شهور وانا هربان، السنوار وما داراش، وتجي دابا تقول لي مرعود. كون كتغلط نبان مرعود، واش اللي مرعود يدير live ويبدا يدوي ويبدا يفرفني ويبدا؟ ما خايف انا ما والو. انا كون كتغلط كون راني هربان. انا عارف راسي ما غلطش، وكل شيء عارفني ما غلطش، والامازيغ عارفيني ما غلطش. ولكن واحد في خباركم، الصباح تلاقيت مع واحد الامازيغي كيسوق الطاكسي عندنا في الجديده. في خباركم قال لي: خويا الياس، قال لي انا امازيغي، قال لي كاين يقدر يكون كذب عليا باش نعطيه 200 درهم، عطيته 200 درهم. قال لي انا امازيغي الام والاب والجد والجده، قال لي وحنا فخورين بك في الكيسليك. هو قال لي هكا الكيسليك، قال لي ما فخورين بك، قال لي سير المسامحه. ولكن ما عرفتش امازيغي ولا يكون بغى يكذب عليا زعما باش نعطيه، ياك؟ يكون قولبني قولبني، انا ديما محلول. لا والله الا الدراري عارفيني ما غلطش، عرفتي علاش؟